إخواني، أوقات النهي ثلاثة: بعد الفجر حتى تشرق الشمس، وبعد العصر حتى تغرب الشمس، وحين يقوم قائم الظهيرة عندما تكون الشمس عامودية في كبد السماء. ابن حزم الظاهري الإمام المعروف صاحب المذهب والفقه الظاهري، قبل أن يطلب العلم ويصير إمام، حصل له هذا الموقف اللطيف، أنه يقول في يوم من الأيام بعد صلاة العصر بعد أن تفرق الناس نودي أن هناك جنازة. يقول فجئت فصليت ركعتين. يقول فأنكر علي أحدهم وقال لي بعد أن سلمت: كيف تصلي والنبي عليه الصلاة والسلام نهى عن الصلاة بعد العصر حتى تغرب الشمس؟ هذا وقت نهي ما يصلى فيه. يقول فما كان عندي علم بهذه المسألة. يقول ثم بعد فترة كذلك بعد صلاة العصر بعد أن تفرق الناس نودي أن هناك صلاة جنازة. يقول فجئت فلم أصلي فجلست. يقول وإذا بي اللي جنبي ينكر علي ويقول لي: كيف تجلس ولم تصلي ركعتين؟ والنبي عليه الصلاة والسلام ذكر وقال: إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين. يقول فتعجبت، يعني كل واحد معه دليل عن النبي عليه الصلاة والسلام. الأول اللي قال لي لا تصلي وقت نهي، وهذا الثاني الآن اللي يقول لي صلي وبدليل. يقول هنا عزمت على أن أطلب العلم وأن أتعلم وأتفقه في الدين، وقد بلغ 40 من عمري في ذلك الوقت رحمه الله تعالى، وفعلا طلب العلم وثنى ركبته عند العلماء حتى أصبح إمام معروف وصاحب مذهب معروف. ولن أتكلم في مذهبي، يعني مذهبه معروف من المذاهب، كاد أن يكون خامس المذاهب وأن يدرس، وهو يدرس في بعض العلماء. لولا بعض الملاحظات عليه التي عنده رحمه الله تعالى لكان له شأن آخر رحمه الله تعالى. لكن الشاهد إخواني، انظر إلى الهمة والطموح التي جاءت عند ابن حزم بعد أن بلغ 40، وكان سببها الدخول للمسجد وأوقات النهي. نسأل الله أن يوفقنا وإياكم وأن يرزقنا العزيمة على الرشد والهمة العالية والطموح العالي، فنتفقه في الدين ونخدم ديننا الإسلامي الجميل العظيم. وصلى الله على نبينا محمد.